السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال l'échantillonnage et estimation de semestre 3. C'est la partie numéro 26. دونك غتكون هو ليبيزود رقم 9 بالنسبة l'estimation. دونك اليوم إن شاء الله غنكملو l'estimation par intervalle de confiance. غنشوفو l'estimation de la proportion ولا l'estimation ديال la fréquence. Donc toujours l'estimation de la proportion ou l'issue de la proportion soit la durée d'échantillonnage ou la durée d'estimation imta كنخدمو بالproportion. Alors toujours كنخدمو proportion lorsque on a une variable qualitative. Mais quand on a une variable qualitative ou la caractère qualitatif, donc de ce cas كنخدمو بالproportion. Et la variable qualitative ما يمكنش نحسبوا ليه la moyenne ou la variance ou l'écart type ou داكشي. Donc الحاجه السهله اللي كتحسب لي هو الفريكونس. Donc je vois intervalle de confiance de la proportion, c'est-à-dire fréquence. Donc si on s'intéresse à la proportion P, هنايا on s'intéresse à la proportion P. يعني شنو هو البروبورسيون ولا شنو هو الفريكونس ديال لي زانديفيدي ديال البوبولاسيون اللي عندهم واحد الكاركتير C. D'accord? L'estimation par intervalle de confiance consiste à déterminer la part et d'autres l'estimation de Fn. يعني l'estimation ديال الفريكونس ديال سميتو واحد l'estimation Fn. Les bornes P1 et P2 يعني البورن inférieur et borne supérieur يعني أن ديك l'estimation ديال البروبورسيون ديال الفريكونس ديال لا بوبولاسيون اللي عندهم هاد الكاركتير ماشي استيماسيون بونكتير كنقولوها 20% و 30% ولا اكسيتيرا، كنقولوا بان محصوره بين P1 و P2 dans un intervalle qui a un niveau de confiance. le niveau de confiance ديالو هو 1 ناقص الفا de contenir de P. donc هنا عندنا هذا كيتسمى الفريكونس ولا البروبورسيون فريكونس دو ليشانتيون. يعني الفريكونس ديشانتيون لا بروبورسيون ديشانتيون كتعني داك البورسونتاج ولا داك البروبورسيون ديال لي زانديفيدي من ليشانتيون كنا بريفي ليشانتيون اللي عندهم داك الكاركتير سي، داك الكاركتير كاليتاتيف سي. دونك هاد اف suit une loi normale. يعني fréquence la proportion de l'échantillon suit une loi normale. Donc la moyenne dialo هو P, la proportion ديال la population, et l'écart type dialo هو racine ديال P 1 ناقص P على N. D'accord? Donc الكونديسيون بالنسبة أننا نجبدو estimation par intervalle confiance de la proportion يمسوي خاص لا تاي دو l'échantillon تكون أكبر من يساوي 30 و n fois p يعني لا تاي دو l'échantillon في p البروبورسيون ديال هذاك سميتو خصو يكون أكبر من أو يساوي 5. داكوغ؟ دونك هنايا l'intervalle de confiance ديال البوبولاسيون ديال البروبورسيون دو لا بوبولاسيون هو هكا f هو فريكونس ديال ليشانتيون اللي عنده داك الكاركتير ناقص زد 1 ناقص الفا على 2 بحال الشكل اللي شفنا هذا البروبابيليتي. دونك راسين ديال اف هو الفريكونس ديال ليشانتيون 1 ناقص اف على ان لا طاي ديال ليشانتيون اف زائد نفس هذيك لا فورمي. دونك هكا كنجبدو الانترفال دو كونفيونس ديال لا بروبورسيون دين بوبولاسيون. دابا نشوفو اكزرسيس باش تشوفو هادشي مزيان. Dans le cadre d'une étude sur la santé au travail, on a interrogé 500 salariés de différents secteurs au Maroc. درنا واحد l'enquête sondage سولنا 500 salariés différents secteurs au Maroc. donc عندنا n la taille de l'échantillon كتساوي 500. donc شنو لقينا أن 145 entre eux déclarent avoir déjà subi de Covid-19. يعني هاد 500 فيهم 145 عندهم داك الكاركتير سي اللي هو فيهم Covid-19 كان فيهم Covid-19. donc السؤال الأول donner estimation ponctuelle de la proportion des salariés ayant déjà subi de Covid-19. donc هنايا عندنا زدينا واحد l'échantillon, on a prévu واحد l'échantillon de 500. d'accord? عندنا حنا البروبورسيون ديال لا بوبولاسيون ما عارفينهاش. داكوغ؟ ولكن ممكن اني نحسب اف
فريكونس ديال ليشونتيون اف عندنا 145 انديفيدي من 500 في دونك عندهم هاد الكاركتير. دونك هكا كنحسب يعني 0.26. داكوغ. السؤال الاول دوني ان استيماسيون بونكتيل. دونك ليستيماسيون بونكتيل ديال بي هادشي ديجا درناه، قلنا هي كتساوي الفريكونس ديال ليشونتيون، دونك غتساوي 0.26 اللي كتمثل 29%. داكوغ. هذا استيماسيون بونكتيل ديجا درنا. ليستيماسيون باغ انترفال دو كونفيونس، دونك هنايا 95%، واحد ناقص الفا كتساوي 95%. دونك الانترفال دو كونفيونس نديرو العلاقه ديال لا بروبورسيون، قلنا اف الفريكونس ديال ليشونتيون ناقص زد واحد ناقص الفا على جوج فوا اف واحد ناقص الف على لا طاي دو ليشونتيون ان. هذا البورن انفيريور. بالنسبه للبورن سيبيريور اف زائد زد واحد ناقص الفا على جوج راسين ديال اف واحد ناقص اف على ان. دونك دابا نديرو الكالكيل باش نحسبو الانترفال دو كونفيونس. دونك اف هي 0.26 ناقص زد ديال اش غتكون. دونك هنا عندنا واحد الفا على جوج. الفا شنو كتساوي الفا؟ هنا الفا كتساوي 0.05. دونك يعني ان هاد الفا على جوج واحد ناقص الفا على جوج هي واحد ناقص 0.05 على جوج. دونك غتساوي لنا 0.975. دونك يعني خصنا نحدو الزد ديال 0.975 فوا هادي، نديرو التطبيق العادي هي 0.26 في واحد ناقص 0.26 مقسومة على 500. هنا البورن سيبيريور 0.26 زائد زد 0.975 فوا 0.26 واحد ناقص 0.26 على 500. دونك الانترفال دو كونفيونس ديال بي تساوي. دونك نجبدو هاد الزيت. كيفاش نجبدو هاد الزيت؟ نمشيو طابلو ديال لوا نورمال. ها هو خصنا نجبدو لا فالور ديال اكس، لا فالور ديال اكس اللي كتعطينا ان الزد كتساوي زد ديال 0.975. شنو هاد لا فالور ديال زد ولا ديال دي اكس؟ داكوغ. دونك غنمشيو نقلبو على هاد 0.975 في الطابلو، نقلبو على 0.975 ها هي. دونك الرقم الاول هو 1.9 ها هو، والرقم الثاني هو 6 يعني 1.96. دونك يعني هاد زد كتساوي 1.96. دونك يعني 0.26 ناقص 1.96 فوا هاد 0.26 واحد ناقص 0.26 على 500. البورن سيبيريور تا هو 0.26 زائد 1.96 ابخي. دابا نحسبو نديرو التطبيق العددي ونحسبو الانترفال دو كونفيونس ديال لا بروبورسيون شحال كيساوي. دونك هاد البورن انفيريور لقينا فيه 0.25. نحسبو دابا البورن سيبيريور هذا نديرو غير التطبيق العادي باش عندنا 0.32 تقريبا 0.33. دونك يعني ان لا بروبورسيون ديال هاد لي زانديفيدي ديال البوبولاسيون اللي عندهم هاد الكاركتير انهم ديجا عانوا من كوفيد 19 هاد البروبورسيون هو غيكون محصور بين 25% وتقريبا 33%، يعني ليستيماسيون باغ انترفال دو كونفيونس. دونك جيسبر انكم استفدتوا. دابا سالينا ليستيماسيون باغ انترفال دو كونفيونس دو لا بروبورسيون، بقى لينا غير ديال لا فاريونس نخدموها ان شاء الله ابارتيغ من لا سيونس الجايه. جيسبر انكم استفدتوا. اوفو.